اليوم نكملوا واش كنا نديروا البارح. J'ai préparé ce notebook. Voilà. On est 8 personnes, donc c'est bien. On va commencer. Bon, وصلنا البارح حكينا على le graphe, comment créer des sommets, comment créer des arêtes, comment nommer des arêtes et des sommets, les attributs aussi. اليوم راح نكملوا في les graphes. اوكي قلنا لا كرياسيون تاع لو غراف يندار بلا ميثود هذه جي زيرو. باغ اكزومبل ان غراف يتكريا بلا ميثود هذه جي زيرو يقال ان اكس غراف. شفناها البارح وان اكزيكوتيو l'importation des bibliothèques. وبعد نكريو لو غراف لهنا كيما اكزيكوتيتو واش قال لي نيم ان اكس از نوت ديفايند. دونك لا بيبليوتيك نتورك اكس ني با ديفيني. الوغ لهنا لازم نجيبوا لا بيبليوتيك نتورك اكس نكزيكوتيو لا سيلول هذيك الفوقانيه هذيك تاع لامبورطاسيون دي بيبليوتيك باش نقدروا نديروا لو غراف تاعنا. هنا نشوفوا لي زانفورماسيون تاع لو غراف. print un x info g0. Le type c'est le graphe, le nombre des sommes est 0, le nombre des arêtes 0. شفناها من البارح. هنا نزيدوا ان سومي. ندير شويه لا نوتاسيون هكا باش يبان. فوالا. لهنا نزيدوا ان سومي او غراف. ستادير عندنا ان غراف انستانسي وكنزيدوا له ان سومي نومي A. هذا مكان. بون هنا خممت ندير اون ليست نتاع لي سومي كامل ونزيدهم لو غراف مره واحده. درناها البارح ثاني. زدنا بي، زدنا سي، هذه دي سومي، بعد دي، ومن بعد تويتر. ندير غير تي هنا. بار كونتر لهنا تويتر كرييت له ان اتريبيو، يعني حاجه كاركتيرستيك تاعو. كيما بي سي دي سو سون دي زومي سون اتريبيو، alors que Twitter il est créé avec un attribut color. Un autre somme لهنا 1. voilà avec un attribut color. قلنا les attributs باش نديرو les attributs. par exemple بغينا par exemple نديرو le somme دي نديرو له un attribut color par exemple. هنا واش ندير؟ هنا لازم نحطو dans un tuple. لازم يتحط dans un tuple كيما هكا. و la deuxième partie تاع le tuple راح تكون dictionnaire. le dictionnaire عرفنا بلي le dictionnaire لايتم تاع dictionnaire فيه une clé وفيها une valeur. bon une clé ما تكونش كيما هكا كيما هكا. فالي هنا ندير كولار كيما هكا كولار فالي كولار. الفالور نديرو باغ اكزومبل لهنا نديرو جرين كيما هكا. لهنا دي زدت له ان اتريبي كولار، زدت له ان كاركتيرستيك. بون لا بور لو مومون هذا واش عندي ان غراف كيما هكا. بون هما لو غراف بور لو مومون عنده غير الA. هنا غير كرييت اون ليست. alors pour ajouter toute cette liste de sommets au graphe لازم نابليكي هذه لا فونكسيون J0 add nodes from. تكون اون ليست، ما نقولوش add node، نديرو add nodes from. نديرو لا ليست تاعنا لا ليست 0 هذيك لا ليست 0 وزادها. وكان عندي ان غراف
يعني لو كان نسيي نبلوتي لو غراف تاعي نطراسيه فيغور نقدر تو سامبلومون نقدر ندير كيما هكا سون فيكسي لا تاي دو لا فيغور سون نيميروتي نديرو ان اكس دراو هذه لا فونكسيون خاصه بالنتورك اكس ان اكس دراو هنا لو غراف تاعي جي زيرو تو سامبلومون كيما هكا نشوفوا واش يعطينا عطينا هادو كامل ا بي سي ان تي بصح ما باين والو بور لو مومون واش راح نزيدو نديرو with labels equal true يعني راح نحطوا لي زيتيكات على لي سومي نيكزيكوتي ونشوف فوالا تحطوا هنا يبانوا شويه صغار دونك النود سايز راح نزيد فيه شويه 450 ولا 500 مليحه شوفوا هكا بار ديفو هذه لا كولور نجمو نقولوا بلو بصح ماشي بلو بار ديفو نجمو نديفينيو اون كولور نوتر كولور تاع لي سومي نديرو نود كولور ايكال ريد لي كولور ار جي بي ريد جرين بلو هادو نقدروا نديرو غير ار كيما هكا معاهم البلاك والوايت نقدروا نديرو غير لا بروميير لتر كيما هكا هاي تصلح ولا جي هاي تصلح كيما هكا ولا نكتب جرين بصح نو اتونسيون ما يكونش ار جي بي ما نقدروش البلاك نديرو كا راكم تشوفوا فيه وما يصلحش نديرو باسكو ما يعطيناش هذا الوايت بيض نديرو مي البيربل باغ اكزومبل ما يصلحش بيربل ما يصلحش درت بي دار لي ايرور كبيره دونك لازم نكتب بيربل فوالا كيما هكا انا جي بريفير لا كولور بار ديفو نحطوا لا كولور بار ديفو نديرو ايكالا نون ولا نحيوها كامل سي لا ميم شوز فوالا لهنا نزيدو ايدج كولور مازال ما وصلناش للزهرات دونك ما نقدروش نديرو لا كولور تاعها نجمو نديرو لا كولور مي كي نديرو لاريت راح يدير لا كولور تاعها بور لو مومون سي بون كيما هكا مي قلت لكم كاينه حاجه لو بوزيسيونمون دي سومي كيف نحطوا لي سومي على لو غراف لو بوزيسيونمون تاعهم كاين بليزيور لاي اوت بليزيور موتيف بلانير je préfère commencer par celui-ci planner layout entre parenthèses اللي هنا لازم نكتب لو نون تاع لو غراف جي زيرو اوكي تبدل لو بوزيسيونمون تاع لي سومي تاع لي سومي فوالا اجوتي ونحي هذا جوست ان بتي رابيل لهنا باش نزيدو ديزارات سواء نزيدوها بلا فاصون هذه سواء نزيدوها بلا فاصون هذه ندخلو ان تيبل مي افون لو تيبل جو دوا ماتر لاستيريسك ايسي هنا لازم نحط لاستيريسك فوالا كيما هكا لو كان ما نحطش لاستيريسك راح يعطي لي اون ايرور يقول لي عندك ان ارغيومون دو بوزيسيون ناقص دونك لازم نحط ان استيريسك باسكو فوت ان تيبل بون لهنا درت دي ليست قلت لكم كاين بزاف دي ميثود كيف ندخلوا ليست دي زار هكا ا بي هذه لاريت ا بي كيما هكا ستين كوبل يعني هذه لازم نحطو ستين كوبل وكي نحطوا لي بارونتيز هذو في البيتون يفهم بلي هذا ستين تيبل دونك لهنا هذا لو بروميي تيبل هذا دوزيام تيبل هذو سي دي زارات ا سي ا تويتر هذه دي واتساب بون قلت لكم اللي هنا واتساب كيما تكونش دي واتساب كيما دي بصح ما عندناش واتساب راح يكريها واتساب دونك فو با كريي واتساب افون نجمو ما نزيدوها في كي تكون في لا ليست تاع لي زارات ويزيدها هو كي يكري لو غراف راح يلقاو واتساب هذا سي موداليتي دو كري دي زارات نون بونديري ما عندهمش دو بوان يعني عندهم دي بوان شو لو 1 ما نكتبوش
هادو لي زاريت هادو سي دي زاريت نون بونديري ما عندهمش ان بوا، دونك لي بوان تاعهم بار ديفو سي 1. الوغ نجيو لهنا دوزيام ليست، لهنا شويه تبدلت، لهنا عندنا ان كوبل، لهنا ا بي عندنا ان تيبل، هذا كامل ان تيبل. شو هو باش نديرو لا بونديراسيون، باش نديرو لي بوا لازم نزيدو ان ديكسيونير هنا، ان ديكسيونير ونكتبو اكزاكتومون ويت، لازم نكتبو ويت، هذه دو غيومي ويت سي une valeur تاع في الديكسيونير هذا، سي ان ديكسيونير هذا، سي ان كلي في الديكسيونير 2.09 هذه سي une valeur. دونك هذه واتساب منين تبدا تجي منا واتساب، هنا ما تكونش هنا راح تكون 0.9. داكور. دي تويتر هذه ستيناريت، دي تويتر هذه ستيناريت، لو بوان تاعها الويت تاعها 0.7. كيفاه ندخلها سو فورم دان ديكسيونير، يعني راح ندير ديزاكولات كيما هكا ونكتب لا كلي اللي هي ويت، ولازم نكتبها بلا فاصون هذه بعد ما نغلطش فيها 2.07 باش يكريي لي اون اريت بونديري 0.7. نجيو لهنا، هذه لا بروميير ميثود. لا دوزيام ميثود نديرو ان تيبل فيه دو سومي كيما هكا، اون اريت ا ما كانش الاو، راح يكريها كيما هكا ويجيب. سمحوا لي لو ديسان ماشي عيان شويه، فوالا راح يكري من الأ للأو. هنا ما نديروش ان ديكسيونير كيما هاك ونكتبو 0.9 ولا 0. فوالا قلت لكم لهنا لا دوزيام ليست، لهنا ا او من الأ للأو، لو بوا نحطو ديريكتومون لو بوا، سي ان شيفر، سي ان نومبر اونتي فلوت بليتو 0.125، راح يكري لهنا ان بوا 0.125. بي او كيف يكري 0 اون اريت دو بوا 0.375. لهنا تويتر او تويتر حتى لهنا يكري راح يكون 0.2. داكور. هذو دو ميثود. اشاك فوا راح نزيد هذا، راح نزيدو في هذا، راح نزيدو في لو غراف، هذا راح نزيدو في لو غراف، هذا راح نزيدو في لو غراف ونشوف نشوف واش يعطي لي كوم ريزلتا. فوالا تكرياو دي ليست مي مازال ما تاجوتاوش لو غراف. باش تاجوتاو لو غراف لازم نزيدو هذه جي زيرو نكتبو لو غراف تاعنا من بعد بوان، يعني سي ان اوبجي راح نبوانتيو لا فونكسيون في لا كلاس. دونك اد اجس فروم ما نديروش جي زيرو اد اج، قلنا هذه غير باش نزيد وحده برك، ها كيما هذه ما نخدموش بها برك. تعود عندنا اون ليست نخدمو اد اجس فروم وات فروم ليست اجس ليست زيرو نيكزيكوتيو. هنا اجس ليست زيرو سانتاكس غلطه سي بون. كيف هذه سي لا ميم شوز، مي اتونسيون في الاخر، اتونسيون في الاخر لهنا ما نديروش اد اجس فروم. تعود عندنا لهنا ان تيبل افيك دو سومي اي ان نومبر، لهنا ماشي ديكسيونير فيه الويت هذا، نحط لازم نديكلاريو باللي لا ميثود سي داجوتي دي زاريت بونديري، يعني ما على بالوش هذه واش تكون، واش هي هذه، لازم نقولوا له باللي هذه تخص حاجه، تخص ان بوا، تسمى راح نزيدوا دي زارات عندهم دي بوا. دونك لهنا ما نديروش اد اجس فروم، نديرو اد ويتد اجس فروم، يعني اد اجوتي ويتد بونديري اجس فروم. وصلنا لهنا راح نشوف لو غراف تاعي.
PLT figure نهبط شويه PLT دوت تايتل. لهنا نجم ندير شويه ان تيتر لهنا نقول جراف سامبل وندير فونت سايز ايكال 18. لهنا راح نديكلاري راح نكبر في التيتر نديرو لو فون تاعو. ومن بعد لتحت ندير ان اكس دراو باش نرسم لو جراف تاعي. اوتوماتيكمون راني نخدم في جي زيرو، دونك لازم نحط جي زيرو لو جراف جي زيرو. راح ديسيني لو جراف جي زيرو راح بلوطي. وهنا ابري نديرو ان اك اتونسيون نديرو بوزيسيونمون تاع لي سومي ولا تاع لو جراف. نديرو ان اكس صافي بارتي دو لا بيبليوتيك نتورك اكس. دونك لازم نحطوا لا كلاس هنا ان اكس بوين. ان اكس بوين واش بلانار لاي اوت ولا واحد ينجم يدير سبرينغ ولا يدير سيركولار كيما هكا لاي اوت. ونحط اونتر بارونتيز لها. بعد لاي اوت اونتر بارونتيز نديرو جي زيرو ويز ليبلز. هذه لازم نديروها توجور باش نعرفوا راهم لي سومي تاعنا سينو ما يبانولاش. من بعد نود سايز نجم نديرو نود سايز ايكال 550. بان لي سي بون نزيدلو نشوفوا لو غراف تاعنا او سيركولار او باين سيركولار باسكو لا فورم تاع لي سومي تاعنا يشكلوا لنا كيما هكا باغ اكزومبل. فوالا هكا يبان لي شويه ريبريزونطاتيف. عندنا لهنا السومي 1 كريتها بالذمه هكا باش نحيها من بعد. كريتها بالذمه هكا اي وحدها ايزولي ما عندها حتى علاقه بالاخرين. دونك باش نحيها باش ندير جي زيرو remove كيما نديرو add node نديرو remove node add node pardon J0 add node نزيدو كيف بدا نسومي راح يكريه واحده برك باسكو يقبل سولمون ان نون بور ان سومي. يعني ما نقدروش نوميو بليزيور سومي دو ميم نون. لهنا راح يكري لنا غير واحده برك. بار كونتر لو كان ندير هذه راح يكري زوج. واحده هو اسمها ان نيميريك واحده هو اسمها ان تكست. دونك اذا كريينا هكا خاص كي نجيو نحيوها كيما كرييناها ولا العكس. اوكي دونك حنا كرييناها ان نيميريك خاص نحيوها ان نيميريك. سي بون نحيتها. كنجي لهنا لا في لو بلوت لهنا نيكزيكوتي راه واش يعطي لي؟ يعطي لي لو غراف سون ان هذاك وتنحل لهنا سون ان. داكور. لهنا بقات لنا حاجه بغيت انا نوري لكم دركا كيفاه نديرو لي بونديراسيون لهنا على لي زارات. لهنا كيما البي والاو. لهنا البي والاو نسمحوا لي البي والاو 0375 البي والاو ما بين 0375 كيما هكا ما يبانش. واحد يجي يقرا لو غراف راح يقول باللي هادو كل لي بوان تاعهم الور سي فو باسكو تبدلوا لي بوان ماشي كامل ديزاين. كاين دي بوان. واش نديرو راح نكريو ان بلوت. مي المره هذه راح ندخل لي بوان في لي زارات هذوما. اول حاجه نديرها لازم نكري لا ليست تاع لي زيتيكيت اسمهم ليبلز. منين نجيبها الليبلز؟ نجيبها اوتوماتيكمون مش راح نديفينيهم انا مانيوالمون راح نجيبهم اوتوماتيكمون. كيف ندير؟ راح ندير ليبلز نسميو اي اسم لهنا ليبلز 01 باغ اكزومبل ايكال ان اكس. رانا نخدموا في لا بيبليوتيك نتورك اكس جيت
get edge attributes يعني acquérir les attributs des arêtes. نشوفوا les attributs des arêtes. ce qui fait لهنا لازم نعطي له لهنا لو غراف تاعي جي 0 واش من لو تيب تاع لو بوا نخدم بالوايت انا فوالا كيما هكا راح يعطي لي ليبلز 01 سي لا ليست ليست دي زيتيكات نافيشيها نشوفوها هذه نحتاجوها باش تعرفوا كيف راح نخرجوا هذو اللي عندنا واتساب 09 غنجيو لهنا واتساب ويت تاعها 09 0.9 واتساب 0.9 غيخرج سولمون لي زيتيكات لي تاع لي زاريت بونديري اللي ماشي بونديري ما يخرجهمش او 0125 يجي لهنا هاي 0125 من لا ليست باريزيان كيف بي او 0375 بي او 0375 دي تويتر 07 هاي خرجها 07 هنا خرجها سو فورم دان ديكسيونير لهنا تشوفوا لهنا سي ان ديكسيونير هذا نتاكدوا منه بالك ما يكونش ديكسيونير نديرو تايب كلاس ديكت سي ان ديكسيونير هذا اوكي بون ديفينينا دركا ليبلز لي زيتيكات خاص لي زيتيكات هذوك ناتريبيوهم لو غراف تاعنا باش نديرو نكريو ان غراف بي ال تي بوين فيغور وندير بي ال تي نجم ندير غراف 01 باغ اكزومبل ما نديرش فون سايز نخليها صغيره باغ اكزومبل بار ديفو 12 من بعد ان اكس شوفوا لهنا مليح ان اكس درا لا بروميير دي شوز راح نطراسي لو غراف لا دوزيام دي شوز راح نطراسي لي زيتيكات يعني سي كومبينيزون دو دو شوز لو غراف اي سي زيتيكات نبداو بلو غراف نديرو جي 0 موالفين نديرو هذه بوزيسيونمون ايكال ان اكس بلانير لاي اوت باش ما نغلطش جي 0 نود كولور ايكال ناون نخليها بار ديفو كيما ندير نود دي كولور ايكال ناون كيما نحيها سي لا ميم شوز نود سايز مليحه نديرها باسكو يبانو صغار شويه دونك لازم ندير كذا ايدج كولور ويد ليبلز هذه سي تري امبورطون هذه باش نشوفوا لي زيتيكات تاع لي سومي ماشي تاع لي زاريت تاع لي سومي لهنا نحطوا ترو كيما هكا لهنا ليسونسيال لهنا واش نديروا لهنا نديروا ان اكس درو نتورك اكس هنا ما يكونش ان بوان اتونسيون ديروا لهنا ان بوان غلط اندرسكور ولا ان تيري دو 8 ايدج ليبلز راح نطراسيو قلت لكم لهنا طراسيو لي زيتيكات تاع لي زاريت ايدج ليبلز اونتر بارونتيز جي 0 نعاود نعطيلو ثاني اتونسيون راح يدير ايرور جي 0 راح نعطيلو لو نون تاع لو غراف تاعي من بعد نعاود نديفيني لو بوزيسيونمون سي ان اكس بوان بلانير نفس اللي درتو الفوق لازم نعاودو لتحت لاين اوت جي 0 هنا سي بون هنا ما يتبعش لو دراو هذا ما يتبعش هذا في لي بارامتر كامله ها هنا كاينه حاجه ندخلوا لا ليست اللي كرييناها هذه ولا ماشي ليست لو ديكسيونير هذا ندخلوه لهنا في الليبلز ايكال سي ان بارامتر ايكال واش ايكال ليبلز 01 هذا اللي حسبناه اوتوماتيكمون ماشي مانيوالمون فوالا لهنا نكملوا كي ما يبداليش من الاخر عندي ان بتي بروبليم اوكي هنا ماشي ليبلز مي ايدج ليبلز فوالا كيما هكا شفتوا كيف عطانا دركا لي
لي زيتيكات هادو لي بوا لا بونديراسيون تاع لو غراف بين الا والاو عندنا 0.125 بين الا والاو عندنا 0.125 اي انسو دو سويت. هذه هي سي بون. دركا نكملو. فوالا سي بون كيما هكا سي بون. هي سي سامبل ماشي import numpy as mp import network x as nx import matplotlib dot pyplot as plt. Voilà. Très bien. Voilà. matplotlib. Ok. لهنا إذا شفيتو نهار كي درنا لو كور وصلنا واحد نشوفو في لو كور يا أخي. راهي لو ديامتر. فوالا لو ديامتر. نهار كي خدمناه درنا لو ديامتر دي غراف إيكال 9 يعني لا ديستونس سي لا ديستونس ماكس لا ديستونس لا بلو غروند ديستونس دو غراف. هي ماشي هكا ماشي لا بلو غروند ديستونس يعني راح نبداو من 1 2 شغل. هذه سي ان ريكتيفيكاتيف في لو كور. شوفوا ال 1 درنا 1 لا ماشي هكا درنا 1 3 2 بعد 5 بعد 6 بعد 4 بعد 7 بعد 9 بعد 8 بعد 10. أستاذ كي حسبناها في لو كور قبل ما نعطيكم البوليكوب هذه لقيناها 9. الوغ غلطه ماشي هكا تحسب. حنا كنا نديرو كيما هكا اني ندير في الغلطه لا كوريكسيون تاعها مازال 1 2 3 4 5 6 7 8 9 وحطينا لهنا 9 سي فو. هذه غلطه. بون واش هو الصحيح؟ الصحيح هنا في لو غراف كبير كيما هكا ما نقدروش. لازم لي نعطيكم ان غراف صغير باش تفهموها. راح نكري ان غراف صغير ونتبعوه وتفهموه. بون راح نكري ان غراف نسميه جي 1 ايكال ان اكس غراف. بون لو غراف هذا راح يكون بالشكل هذا. نديسيني لكم لهنا راح يكون هكا 1 بعد 2 3 4 5 بعد 6. هذا غراف ديكزومبل سي جوست ان اكزومبل. فوالا هذا لو غراف كيف نكريوه درك. هنا راح نكرييه ديريكتومون بلي زارات ما نستعملش لي مو لي سومي بليتو. راح نستعمل لي زارات. دونك ندير اي ليست لي زارات ليست 001 باغ اكزومبل ايكال و نون بونديري يعني ما كاش لي بونديراسيون. دونك لهنا ندير اي ليست دي تيبل اي ليست تاع لي تيبل. شوفوا لهنا الاول عندنا 1 2 هذه 1 2 1 2 ومن بعد عندي 1 3 من بعد عندي 2 3 بعد عندي 2 5 بعد عندي 2 4 نديرها قبل 2 4 2 3 درتها 2 4 2 5 من بعد في 3 عندي 3 4 ما كانش عندي 3 5
1 D 4 5 1 D 5 6. Voilà. لهنا جي 1 اد قلنا اتش فروم في ليست ماشي بونديري دونك ويتد ما نديرهاش فروم ليست 001 بي ال تي نشوفوا ال بي ال تي فيجر 0 بي ال تي توتال اكزامبل ولا نقولوا ديامتر باش نعرفوا على واش رانا نخدموا بي ال تي ان اكس جي 0 جي 1 بلوتو with labels فوالا. لهنا ما يبانش مليح كيما هذا اللي ديسينيتو راح نبدل في البوزيسيونمون حتى يودي يشبه شويه الحاجه كليناها باش نفهموها. بوزيسيونمون نديرو ان اكس نديرو بلانر ديما بلانر هو الاول جي 1 شويه ندير سبرينغ يجي مليح صافا سبرينغ هذا اوكي صافا نو كيما هكا معليش كيما هكا اوكي هو نفسه هذا اللي رسمته لهنا واللي خرجناه سي لا ميم شوز لهنا لو diamètre واش هو لو diamètre لو diamètre سي لا ديستانس لا بلو لونغ هي صحيح لا ديفينيسيون اللي درناها صحيحه ما نبدلو فيها والو سي لا ديستانس لا بلو لونغ ولا لا بلو غراند ديستانس مي دو تو لي جيوديزيك. واش معنى هذا؟ قلنا لي ديستانس لي بلو كورت d'un sommet à un autre sommet يسموها جيوديزيك. واش معناها؟ مثلا اكزامبل من 1 ل 5 هذا جيوديزيك هذا كيف نخرجوا لي ديستانس جيوديزيك؟ نبداو 1 عندنا السومي 1 عندنا السومي 2 عندنا السومي 3 عندنا السومي 4 5 و 6 نديرو هنا 6 فوالا. La distance 1 2 1 3 la distance هذه ندير دي 1 4 1 5 1 6. لا بريمير باش نحسبوا ان ديامتر لا بريمير دي شوز لازم نديروا لي ديستانس جيوديزيك نتاع كامل لي كومبينيزون. يعني نبداو من 1 2 3 4 5 حتى ل 6 نخرجوا لي جيوديزيك والماكس نتاع الجيوديزيك هذيك هي لا ديستانس لا بلي لونغ. الماكس تاع لي جيوديزيك بحال سباس هذه لا ديستانس هنا 4 5 4 6 5 6 وفي 6 ما كانش. اوكي شوفوا مليح هنا لا ديستانس 1 2 هذه 1 لا ديستانس 1 3 1 لا ديستانس 1 4. هنا لا ديستانس لازم جيوديزيك لازم نديرو لا بلي كورت ديستانس يعني لا جيوديزيك يعني نروحوا ل 1 2 من بعد 4 ماشي نروحوا من 1 3 ونطلعوا ل 2 ونروحوا ل 4 ونديروا 3 با لا لازم لا جيوديزيك هنا 2 1 5 جيوديزيك هاي باينه تجي منها 1 3 5 ولا 1 2 5 يعني زوج 1 6 1 3 5 6 1 3 5 6 ما نروحوش
ولا 1 2 5 6 سي لا ميم شوز. دونك 3 نروح 2 3 2 3 واش عندنا 2 3 عندنا 1 2 4 عندنا 1 2 5 عندنا 1 2 5 2 6 2 6 عندنا زوج 3 4 3 4 ما كانش اون اريت ديريكت دونك لازم نروحو على 2 3 2 4 نروحو هاك 3 2 4 تسمى 3 4 عندنا زوج 3 5 عندنا 1 3 6 عندنا زوج 4 5 4 5 1 4 6 زوج 5 6 1 فوالا هادو لي جيوديزيك. لا ديفينيسيون واش تقول؟ تقول لا ديستونس لا بلو لونغ دو تو لي جيوديزيك. هذه هي لو ديامتر. لا ديستونس لا بلو لونغ دو تو لي جيوديزيك. لي جيوديزيك ها ماكي وراهي لا ديستونس لا بلو لونغ ها هي 1 6 سي 1 6 1 6 ايكال لا ديستونس دي. هاي ما كتبش دي بالذمه باش نربح ليسباس. دي 1 6 ايكال 3. هذا هو لو ديامتر تاع لو غراف هذا. لو غراف هذا اللي كرييناه هنا لو ديامتر تاعو ايكال 3. راح مباشره تو سامبلومون ندير جي زيرو ولا ندير ان اكس ندير برانت هكا خير نبهيوها شويه. لو ديامتر دو غراف G1 et deux accolades format. هنا نحطو حاجه نحطو باغ اكزومبل دي ديامتر دي مازال ما حسبناش نحسبوه الفوق شويه. نديرو دي ايكال ان اكس diamètre de G0 de G1 plutôt. Voilà, هنا واش x nx voilà le diamètre du graphe G1 او لقاه 3 سي لا ميم شوز. واش لقينا هنا 1 هذا 2 هذا 3 هذا 4 نو ماشي هكاك ماشي هكا درت 1 درت 2 درت 3 درت 4 درت 5 درت 6 هكا جو كروا درت هذا كيما هاك نبان هاك وبان سي بون. قلنا باش نديرو لي جيوديزيك لازم نهزو لي سومي كامل 1 2 3 4 5 6 الان الجيوديزيك تاع 1 2 نديرو لي كومبينيزون كامل 1 2 حتى ل 1 6 و 2 ما يبداش من 1 باسكو 2 1 او كاين ديجا 1 2 دونك نبداو من 2 3 و 2 2 0 2 ما يتحسبش 0 3 2 4 حتى 2 6 3 كيف 4 كيف 5 كيف 6 كيف كي نكملو نديرو هادو هادو يسموهم لو طابلو دي جيوديزيك. الوغ لو طابلو هذا راح نلقاو هنا دي ديستونس. لا ديستونس 1 2 لقيناها 1 لا ديستونس 1 6 لقيناها 3 هذه 2 3 لقيناها 1 2 4 لقيناها 1 2 6 لقيناها 2 كيف الاخرين كامل لقيناهم سوا 2 سوا 1 سوا 2 سوا 1 سوا 2 سوا 1. هنا لو ديامتر واش يقول بار ديفينيسيون يقول هي لا ديستونس الكبيره في لي جيوديزيك ماشي لا ديستونس الكبيره في لي ديستونس لا لا ديستونس الكبيره في لي جيوديزيك وراهي هذه هي. دونك لو ديامتر سي 3 اوكي. دركا لهنا كاين دو فونكسيون نستعملوهم باش نعرفوا لو نومبر دي زايرات كيما هذا ستان غراف سامبل او بين عندنا 1 2 3 4 5 6 مالغري سامبل علينا نحسبوا 1 2 3 4 5 6 7 8 عندي 8
le nombre des arêtes, ou le nombre des sommets, عندي 6. Alors, il y a une autre fonction, le nombre des arêtes, print, le nombre des arêtes, les arêtes, le nombre تاعهم, format, nx, number of هكذا number underscore of edges. نديرو G0 G1. فوالا قدا عطالي 8 arêtes اكزاكتومون واش حسبنا. لو نومبر دي سومي راح نلقاو 6. هنا برك نبدلو لهنا، واليوم نكتبو edges نكتبو nodes. هنا نديرو لي سومي عندي 6. اوكي سي بون. نشوفو حاجة واحدة أخرى. هنا لاكسي وزاتريبي. اكسي وزاتريبي. كيف ناكسيديو لي زاتريبي تاع لي سومي ونتاع لي سومي اي دي زارات. كيفاه نعرفوا لي كاركتيرستيك تاع لي زارات وتاع لي سومي. فوالا لي سومي هما الاولين. نبداو بلي سومي. لي سومي نقولوا جي زيرو نوتس. هذه لا فونكسيون واش تعطينا اشاك فوا. بون نعاود نرجع لو غراف تاع جي زيرو هذاك باش ما نديرش غلطات اشاك فوا. فوالا لهنا نعاود نرجع لهنا سي لا ميم شوز. هي نهز هذا جي زيرو. هنا راني رجعت للفيشيي تاع لو غراف جي زيرو باش نتفاهم. جي زيرو نوتس دو بارونتيز. واش يعطينا؟ راح يعطينا ان اوبجي دو تيب نود فيو. واش فيه سوف لي سومي. هنا ا بي سي دي تويتر واتساب او. كاين باش نعرفوا ان اتريبي دان سومي لهنا دو ا باغ اكزومبل ولا دو بي ولا دو سي ولا دو دي بارتو. نديرو لهنا دو كروشي كيما هكا ونكتبو ا. واش يعطينا؟ ما عدا حتى اتريبي. شفتوا كيفاه؟ هذه خليها كيما راهي من تحت جي زيرو نوتس ندير دو كروشي ندير باغ اكزومبل تويتر. واش يعطيلي؟ يعطيلي لا كاركتيرستيك تاعها نتاع لو سومي تويتر. لهنا لو سومي تويتر لا كاركتيرستيك كي كرييناها. الا شفيتو كي كرييناها لهنا تويتر عطينا لها واحد لا كاركتيرستيك هذه. هاي ماشي اني هنا في لي زارت لا في لي نو في لي سومي. هاي لي سومي كاركتيرستيك تاع سومي تويتر. هاي لاتريبي تاعها قلنا درنا لها اربيتريرمون هكا كولور بيربل. كي دومونديت لافيشاج نتاع لاتريبي تاع تويتر عطالي كولور بيربل. هنا باش نشوف لي زاتريبي كامل نتاع لي نو تاع لي سومي في لو غراف جي زيرو. نديرو جي زيرو ندير نودز ندير داتا بوان داتا دو بارونتيز. واش يعطي لي هادو كامل لي سومي. هادو لي سومي كامل بلي زاتريبي تاعها. ا ما عندهاش اتريبي
بعد حتى كاركتيرستيك بي سي دي كريناهم كيما هكا دي كولار جرين. إلا شفيتو دي بدلناها، هاي وين بدلناها دي، هاي وين بدلناها كريناها مع الأول دي هكاك سونز اتريبي، ومن بعد كرينا لها ان اتريبي كولار جرين. كي نجيو لهنا كي نوصلو لهنا عندي دي دو بوان ديكسيونير فيه الكاي والفاليو كولار جرين. كاينه حاجه واحده اخرى ثاني لهنا في تويتر، هنا في كي افيشينا لاتريبي تاع تويتر نجمو نديرو بلا فاصون هادي كروشي كونتر كروشي فوالا كيما هاك. فوالا سوا نديرها هكا يكونوا لي بارونتيز هادو ولا ما يكونوش سي لا ميم شوز. داكور سي جوست ان رومارك بتيت رومارك. فوالا بون نفوتو لي فوازان كيف نافيشيو لي فوازان تاع ان سومي لي فوازان ولا نسموهم لي نيبورز لو نيبورز اون انجلي نيبورز. كيفاه نافيشيو لي فوازان تاع الأ. لي فوازان تاع الأ اللي هما لي سومي اللي راهم كونيكتيا معاهم ديريكتومون، يعني الأ هنا عندي مع الواتساب مع الأو مع تويتر مع البي مع السي، مي الدي هنا ماشي ان فوازان تاع الأ. دونك لهنا نكتب برانت ندير لهنا لي فوازان دو أ sont des formats هنا واش ندير ان اكس ولا جي زيرو نيبرز هنا اونتر بارونتيز هنا نحط السومي ا نمشيها ليه نيبرز عندي. فوالا واش عطاني لهنا؟ عطاني ان اوبجي سي ان كايتيراتور. لهنا لازم نكونفيرتيه كي نطيحو في ان بروبليم كيما هكا لي فوازان دو ا سون ديكت كايتيراتور. لهنا لازم نردوهم سوا اون ليست سوا ان ديكسيونير. نديرو ان ديكسيونير باش تبان الخدمه تاعنا باهيه. نوري لكم واش نديرو. نحي هذه كامل فورما. لهنا ندير نيبورس ان جي بي باغ اكزومبل ايكال جي زيرو نيبورس تاع الأ. هنا ان جي بي. بون هنا عطاني ان ايتيراتور. باش نحي لو بروبليم هذا ندير ليست هنا. فوالا عطاني لي فوازان تاع الأ سون بي سي وتويتر والأو والواتساب. دي ما كانش. نشوفوا لهنا دي ما كانش. علاه درت لهنا ليست باش نكونفيرتي ليتيراتور هذا ليتيراتور نكونفيرتيه ا اون ليست سي تو. هذا نجي بي هذا سي ليست غير ان ديكسيونير ما نعرف اسكو تصلح ولا ما تصلحش. ما صلح. بون قبل ما نفوتوا لي زارات نشوفوا باغ اكزومبل لي ديستونس نتاع شاك سومي يعني لي دوغري تاعها. باغ اكزومبل بغيتو انا يعطي لي لا ديستونس تاعو مع الواتساب، لا ديستونس تاعو مع التويتر، لا ديستونس تاعو مع الاو، لا ديستونس تاعو مع البي مع السي انسي دو سويت. واش نديرو لهنا؟ نديرو برانت جي زيرو ندير دو كروشي كيما هاك ندير واش يعطي لي بي مع البي ما كانش مع البي عنده مع البي بصح ما كانش لو بوا سون بوا نون بونديري لهنا. مع السي كيف مع تويتر كيف مع واتساب. مع الواتساب 09 لهنا مع الواتساب مع الواتساب 09 مع الاو 0125 مع الاو 01.
فوالا هذه هي كي نحبوا نافيشيو لي ديستانس نتاع ان سومي او زوتر سومي بارابور لي زوتر سومي. باغ اكزومبل هنايا الا بغينا نافيشيو ديريكتومون لا ديستانس مع ان سومي بيان ديتيرميني، واش نديرو لهنا برينت جي 0 ا قبل ما نديرو هذه جي 0 دو ا واش تعطي لهنا هذا سان ديكسيونير. تشوفوا لهنا سان ديكسيونير. دونك لهنا كيعود عندي ان ديكسيونير ديكت 0 باغ اكزومبل ايكال ا 1 بي، هذا سان ديكسيونير 2. باش ناكسيدي اون كلي في الديكسيونير ديال ديكت 0 ندير دو كروشي، ما نديرش دو بارونتيز، دو كروشي كيما هاك وندير ا راح يعطي لي 1. فوالا ايماجيني هنا الان هذا سان نوتر ديكسيونير، يعني فيه اون كلي زاد اون فالور 200. كيفاه باش نخرج 200 هذه باش ندير لهنا شغل اكسيديت لهنا الديكسيونير الاول، راح نزيد ناكسيدي الدوزيام ديكسيونير بلا كلي دوزيام بالزاد لهنا باش يعطي لي 200. ديك 00 لازم نكرييه فوالا عطى لي 200. كيف هنا سي لا ميم شوز، يعني كي تشوفوا لهنا حاجه سامبل تعرفوا بلي سي لا ميم شوز. هنايا جي 0 دو ا باش نافيشي لهنا لو بوا نتاع ا نتاع الأ واتساب. واش ندير لا ديستونس هذه بغيت نخرج هذه لا ديستونس وحدها، هذه 0 واش ندير لهنا؟ شوفوا عندي ان ديكسيونير جي 0 دو ا، عندي ان ديكسيونير لهنا هادي. دونك واش نكتب جي 0 دو ا ومن بعد نحتاج لا فالور هذه اوكي ندير واتساب، ومن بعد نحتاج راح يعطي لي هذه كامل، هذه لو كان اكزيكوتيها راح يعطي لي ويت 09. ما بغيتش ويت 09، بغيت انا 09 برك. دونك هذا السن ديكسيونير راح نزيد ثاني الفالور واحده اخرى ندير ويت راح يعطي لي 09. فوالا هذه لا ديستونس ولا لاريت بونديري دو ا او واتساب. لهنا شوفوا لهنا لاتريبي تاع لاريت كيف نخرجوها؟ اريت لي زاريت لاتريبي تاع لاريت. لا بروميير جي 0 نديرو اجكس نديرو كروشي، نخيرو اون اريت منا من لا فيغور هذه، نخيرو لاريت دي تويتر هذه دي تويتر انوتاسيون هذه دي تويتر. نشوفوا لي زاتريبي تاعها فوالا نكتبوا لهنا دي، لازم نكتبوها صحيح فوق نغلطوا تويتر هكا. واش راح يعطي لي؟ يعطي لي الويت 07. دونك لهنا لو سول اتريبي بين دي و تويتر هو لو بوا دي تويتر. هاي دي تويتر لو سول اتريبي هو الويت ولا لو بوا كي ايتيغال ا 07. بغينا نزيدو ان اوتر اتريبي لهنا عطانا ويت، بغينا نزيدو الكولور واش نديرو؟ نديرو جي 0 اجس انا نحكي على لي زارات اجس دير لهنا دي تويتر باش نزيدو ان اتريبي. باش نديرو لهنا نزيدو ان اوتر كروشي كيما هكا نكتبو لهنا كولور ايكال نديرو بلاك فوالا. دونك لهنا لاريت هذه دي تويتر عندها ان اتريبي 07 et un autre attribut هو لا كولور.
الكولور سميناها هكاك سي اربيترال. دونك لهنا لو كان افيشي J0 edges دي تويتر، واش راح يعطي لي؟ راح يزيد لي هذه دوك، أو زادها لي، زاد لي كولر بلاك، زدت ان اتريبي الاناريت. هذه هي حوايج سامبل هما. بون كاينه حاجه واحده اخرى نشوفوا لي دوني لي زانفورماسيون على لي زاريت كامل. كيف نديرو لي زانفورماسيون sur toutes les arêtes. Les arêtes باش نديرو J0 point edges point data دو parenthèses. فوالا عطاني كامل لي زاريت افيك لي زاتريبي. لهنا لو كنروحو تاع قبيله برك تاع دي تويتر ها هي، راح نلقى في لو ديكسيونير تاع لي زاتريبي عنده الويت وعنده حتى هو الكولر. دونك سيبوزون لهنا بغيت غير نافيشي لي زاتريبي ماشي تاع الكولر، ماشي لي زوتر اتريبي، بغيت انا لي بوا برك ديال لا بونديراسيون. واش ندير؟ راح ندير J0 edges point data. هنا ندير ويت هنا، نشوف واش يعطي. كي درت ويت الأ والبي ما عنده حتى اتريبي. كما تشوفوا لهنا سي ان انسومبل فيد، سي ان انسومبل فيد. لهنا دار نون ما كانش، هنا دار نون، هنا دار نون. كي وصل لهنا واتساب دار لي 09 باسكو لو بوا لهنا ويت نتاع واتساب 09. لاريت هذه او 0125. سيبوزون بغيت ندير اون بوكل نخرج صوف سولمون لي بوا ديفيرون دو نون. هذه واش نديرو؟ لازم لنا اون بوكل فور. نديرو فور باغ اكزومبل اندكس ان J0 edges data weight. هنا هذه pour tous les indices لهنا pour tous les indices. هذا انديس 0، هذا انديس 1، هذا انديس 2 حتى الانديس الاخر. pour tous les indices هذو راح نشوف برنت اي. نديرو برنت اي الساعه، برنت اندكس بلوتو، برنت اندكس. واش راه يعطي لي؟ راه يعطي لي شاك اندكس وحده. هنا اندكس 0 راه يعطي لي لا دوني اللي هنايا ا بي نون، ا سي نون، ا تويتر نون، انسي دو سويت. راه يعطيهم لي كامل لهنا. دونك انا واش بغيت نهز غير هادو برك، هادي وهادي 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 اللي فيهم النون هادو نكسكلوهم. واش ندير؟ لهنا لازم لي ان كونديسيون. نعرف انا هذا سي ان تيبل، لا تروازيام بارتي تاعو نون. دونك واش ندير لهنا؟ ندير اف اندكس. الاندكس هو ان تيبل، ان تيبل. كيفاه ناكسيديو لهنا؟ كيفاه ناكسيديو لو بوان لا؟ سي ان انديس لهنا، سي ان انديس 2. هذه 0، هذه 1، هذه 2. if indique un idx de 2 est différent de noun، واش ندير؟ نافيشي دونك. اذا كانت ديفيرون تاع النون هذه نافيشي. اوكي افيشي ناس لي زاريت بونديري. هادوما كامل لي زاريت عطيو لي الاخر تاعهم. طري بيان، فهمتوها؟ لهنا ديفيرون ايكال نجمو نديرو is not كيما سي لا ميم شوز. is not هذه نجم تكون كيما هاك ديفيرون ايكال ديفيرون دو، ماشي ديفيرون ايكال، ديفيرون دو. داكور
دركا درنا لي زاتريبي تاع لي زاتريبي تاع لي سومي لي زاتريبي تاع لي زاريت. دركا نديرو لي زاتريبي نتاع ان غراف اتريبي كيف ناكسيديو لي زاتريبي تاع لو غراف دو غراف. كاينه اون فونكسيون print j0 بوان غراف graphe non sans parenthèse voilà. شوفوا لو غراف تاعنا ما عنده لو غراف تاعنا لونسومبل يعني لونسومبل ما عنده حتى اتريبي. نقدروا نديروا له دي زاتريبي جي 0 باغ اكزومبل غراف نقولوا باغ اكزومبل jour de création باغ اكزومبل سي كاركتيرستيك تاع لو غراف. نزيدوا واحده اخرى une caractéristique واحده اخرى جي غراف انتركروشي كيما هاك جور باغ اكزومبل هنا ليفل اكزومبل 1 فوالا. دركا لو كان افيشيو لي زاتريبي تاع لو غراف جي زيرو غراف راح يقول لي لي زاتريبي تاعو سو فورم دانديكسيونير لهنا. هذا لو كان نديرو له لو تيب سير راح يكون ديكسيونير dict donc c'est un dictionnaire. Voilà. هذا هو. وكنفوتو حاجه لا بلوز امبورطونت هي لا ريبريزونطاسيون ماتريسيال. ريبريزونطاسيون ماتريسيال كيما درنا في الكور. ريبريزونطاسيون ماتريسيال grand titre كيما هاك ريبريزونطاسيون ماتريسيال نحي اس سي بون. هنا راح نكري ان غراف واحد اخر نخدمو عليه نقولو h0 يقال ان اكس دوت غراف. بون راني نخدم غير بلي غراف بور لو مون بلي غراف بيديريكسيونيل. قلت لكم نقدروا من لا ليست تاع لي زارات نجمو نكريو ان غراف. دونك درنا هذا 6 4 3 5 2 1 فوالا. دونك كيف نكري هذا ندير 1 2 1 5 فوالا. هادي 2 3 1 2 2 5 2 5 عندي 3 4 عندي 3 4 هذا مكان عندي 4 5 وعندي 5 ما عنديش عندي 4 6 شكون هذا هو. نسمعوا اسكو صحيح واش راه ندير ولا باش ما ندوخكمش خلاص. بي زيرو نديرو لهنا بي ال تي تايتل نسميه لهنا اكزومبل دو كور تاع الكور. اكزومبل تاع الكور اكزومبل 1 دو كور. فوالا ندير كيما هاك وندير فونت سايز ايكال 16 ولا 18. بون سي بون راني كرييتوها او فيد ما فيه والو. بي ال تي شاو غادي تجي ديما مع الاخر باش يافيشي لنا. هنا نديرو ان اكس دراو وي كيما تاع قبيل اللي درناه بوتيتر وي شبه فيه صح.
هنا جي 0 اش 0. هنا ان اكس دراو اش 0. هنا نديرو بوزيسيونمون ايكال ان اكس بلانر لاي اوت اش 0. بعد ندير ويز ليبلز حوايج تعاودت تما ما كان حتى جديده. ترو نوت سايز نخلي كلشي بار ديفو ابار نوت سايز نزيد فيها شويه باش تبان مليح. لي بارامتر الاخرين سي با لابان نشوفو نافيشي نشوفو. Exemple 1 du cours, il y avait un problème là. وراه المشكل. H0 point A2 H كنت نستنى ما عطيتوليش from نزيدو لا ليست نزيدو ديزارت ابارتير دون ليست. كرينا لا ليست سي فري كرينا لا ليست مي ما اتريبيناهاش لو غراف تاعنا. دونك هذه اللي خاصه. لو كان اكزيكوتي لا ديرنيير هذه راح يعطيها بلانر ما تشبهش فيها هذه. نديرو سبرينغ وي سبرينغ تشبه طري بيان. سبرينغ اكزاكتومون كيما هذه 1 2 5 3 4 et 6 exactement c'est ça. هنا لا ريبريزونطاسيون ماتريسيال. نشوفوا الساعه لا ليست تاع لي سومي تاع لي زارات. برنت H0 نوتس. هذه هي. دونك اسكو لي سومي عندنا 1 2 5 3 4 6. شوف مليح علاه درت انا خرجت لي سومي لهنا. لازم لهنا تولهو بلي ما رتبهمش لهنا 1 2 بعد 5 بعد 3 بعد 4 بعد 6. دونك كي نجيو نديرو لا ماتريس داجاسونس راح يبدا يدير 1 و 2. سنا ندخل الكود وتشوفوا دونك خاص نردها اون ليست. فوالا هذه ندير ليست ولا ندير نود ليست يعني لا ليست تاع لي سومي ايكال ليست نتاع H0 نودز. ومن بعد افيشي برنت نود ليست. فوالا دركا هذه ليست. هذه لو كان ندير لو تيب تاعها راه يعطيها لي اون ليست. فوالا هذه ليست بصح هنا ماشي متريه لهنا راكم تشوفوا 1 2 5 3. دونك لو كان نجيو نديرو لا ماتريس داجاسونس راح يبدا لي بال1 و 2 ومن بعد يدير 5. نجيو نكومباريو مع هو يخرجها صحيحه سي فري بصح كي نجيو نكومباري موطامو بارابور لا ليست اللي عندنا في الكور وما حبش بلا كان مليح. هذه لا ليست لا كونيكسيون هي هنا. فوالا هذه هي. راكم تشوفوا بون هذه لهنا ندير كولور هكا تبان. لا ما تبانش. ندير هذا هنا 1 هنا 2 هنا 3. دونك كي نجيو نخدموا لا ماتريس داجاسونس بلا ليست نتاعنا اللي عندنا دركا راح يدير لنا 1 2 من بعد 5 ومن بعد يدير 3 و4 ومن بعد يدير 6. دونك مش راح نخرجوها اكزاكتومون كيما هذه. هي راح تكون صحيحه ماشي غلطه بصح ما تكونش لا ديسبوزيسيون تاع لي زيليمون نتاع لا ماتريس هذه لا ماتريس داجاسونس ما راحش يكونوا كيف كيف. دونك ما نقدروش نكومباريو. الوغ لازم لنا اون بتيت مانيبيلاسيون. واش هي لا مانيبيلاسيون هذه؟ نحي هذه نعاود نرجع للنوت بوك. هنا لازم ترييو لا ليست هذه نديرو 1 2 3 4 5. دونك راح تكون من الصغير للكبير. كيف نديروها؟ نديرو 1 بي نديرو ليست نود ليست ايكال
نديرو sorted ولا ان بي sort. نديرو sorted كيما هكا ولا ان بي sort. sorted node list. node list هذه هي. ومن بعد الكاي ما يكونش ريفيرس ما يكونش. اوكي هذه هي. نديرو print node list ويعطيها لنا متريه. وكنشوفوا لا ماتريس داجاسونس ونكومباريوها مع تاع الكور. حنا باش نكونفيرميو دركا الخدمه تاعنا في الكور اسكو صحيحه ولا كاينه فيها غلط. ماتريس داجاسونس سميوها اندرسكور. اندرسكور كيف نحسبوها كيف نلقاوها؟ هي ان اكس بوان adjacency matrix سي بون. دركا نباسيو لي بارامتر. عندنا h0 اللي هو لو غراف. من بعد نعطيو له لا ليست. كاين واحد البارامتر نود ليست هكا بعد نباسيو له لا ليست تاع لي سوميتو هنا. هذه لا ليست هذه اللي تريناها باسكو لو كان نخليوها كيما راهي راح يحط البارتي فوق يجي 5 قبل 3. دونك لهنا. وكاين تروازيام بارامتر هو ويت لو بوا. حنا في لو كا هذا لو بوا ما كانش ماشي ان غراف. سو ني با ان غراف بونديري. اوكي داكور. افيشيو لا ماتريس داجاسونس. شوفوا كيف عطاها لنا لهنا. ما عطاها لناش في ماتريس دونك خاصها حاجه هنا قبل ما نافيشيوها نديرو ايكال نكرازيو هذيك القديمه بالا جديده ايكال بوان تو دنس هكا تو دنس. فوالا سي بون. هذه لي كريتير اللي كانت من قبل هذيك لا فورم هذيك اللي كانت قبل سوني بلوز اون ماتريس. رديناها اون ماتريس بلا ميثود هذه اسمها تو دنس. لا فونكسيون تو دنس. شفاو عليها تو دنس هذه. نفوتو لا ماتريس لابلاسيان. ماتريس لابلاسيان لابلاسيان. لا ماتريس لابلاسيان نسموها ML underscore. ML underscore واش تساوي؟ إيكال MX بوان لابلاسيان ماتريكس. ندخلو لو غراف ومن بعد لا ليست تاع لي سومي إيكال لا ليست تاعنا هذه هي. نهزو هذه نجيبوها هنا نود ليست إيكال نود ليست. هنا ويت إيكال نون. كاش عندنا لي بوا نافيشيو ML. فوالا واش عطاتنا؟ سبارس ماتريكس دو تيب نون با هكذا بصح ما طافيشاتلناش. كاين بروبليم هنا لازم لنا اون كونفيرسيون. كيف نكونفيرتيو؟ كيف ML إيكال ML underscore تو دنس ومن بعد نديرو برنت ML. فوالا شوفوا طرا في الكور اسكو هذه هي لا ماتريس لابلاسيان اللي عندكم ولا خاطي. دابري واش عندي قدامي لهنا لا ماتريس لابلاسيان. فوالا دونك لهنا ماتريس كنتو لهنا ماتريس لابلاسيان نورماليزي لابلاسيان نورماليزي. هي MLN اسمها MLN underscore إيكال
MLN underscore MLN égale NX point normalized Laplacian matrix من بعد ديروا دخلوا لو غراف CH0 بعد نود ليست نود ليست يقال نود ليست كيما هاك ومن بعد الويت ديما ما كاش ما عندناش باسكو لو غراف اللي كريناه ماشي بونديري جيسكا ماتون ماشي بونديري on va exécuter ça شوفوا MLN واش تعطينا MLN كيف عطاتنا un objet دونك l'objet هذا خصو يتكونفيرتا دونك واش نديرو MLN égal MLN underscore to dense كيما هاك باش يولي الماتريس MLN underscore شوفوا لهنا MLN لو كنديروا لو تيب تاعها تاع لا ماتريس هذه MLN طيب NumPy matrix c'est une matrice de NumPy voilà لهنا شوفوا اللي كيف خرجوا لي شيفر لهنا خرجوا لي افيك دي فيرغول فلوطونت كبار بزاف لا بارتي ديسيبال كبيره دونك خصنا نديرو شويه الراوند لهنا باش يكون لافيشاج كلير نديرو ان بي راوند ولا نديرو راوند ان بي جو ان بي راوند هذه جيست نديرو هاك سي بون تو دانس نورمالمون غادي نديرها في انسيلول وحدها سينو راح نحاول نكالكولي كيما هاك فوالا كيما هاك باسكو كالكوليت اكرازيت من بعد دومونديت لا فونكسيون تو دانس هي ما كاش في نومباي ماتريكس الوغ لازم كل حاجه في سيلول هكا باش ما يصراليش ان بروبليم سي بون لهنا يا لي كلير لا ماتريس دي دوغري لا ماتريس دي دوغري واش عندنا لهنا اسمها ام دي لا ماتريس دي دوغري هي لازم نخرج لكم لو غراف نديسينيه بزاف نديسينيه معليش نديسيني لو غراف لا ماتريس دي دوغري نو نبدل هنا 1 2 5 3 4 وهذه 6 جهة فوالا لا ماتريس دي دوغري واش قلنا كيفاه خرجوها شوفوا لهنا من 1 2 3 4 5 6 هنا كيف 1 2 3 4 5 6 فوالا لا ماتريس دي دوغري لهنا نشوفوا برك لي دوغري تاع شاك سومي لهنا معناتها راح يجوني غير في الدياغونال هنا في الدياغونال كيما هكا هنا سومي 1 هذه هي دونك الدياغونال لو دوغري تاعها يبدا سمحوا لي نخرج كيما هكا هذا واحد هذا زوج هنا نحط زوج 1 2 ما كانش 1 3 ما كانش 1 4 هذا كامل ما كانش فوالا 2 1 ما كانش 2 2 كاينه 2 2 نشوفوا لو دوغري تاع السومي 2 2 2 يعني معناتها لو سومي 2 نحكي على السومي 2 دا 1 2 اي 3 نحطوا لهنا 3 اونفان راح يخرج كيما هكا 2 3 3 1 وملي كامل ما كانش هذه هي لا ماتريس دي دوغري لا ماتريس دي دوغري
MD underscore égale la matrice laplacienne plus la matrice d'adjacence. Voilà, appliqué. Maintenant, MD égale à ML underscore plus MA underscore. حسبوها تعطينا لهنا MA underscore is not defined. Donc ما سميناهاش سميناها underscore. دونك ندير MA voilà. نجي لهنا نبدل MA نعاود نيكزيكوتي سي بون. نشوف MD واش تعطي لي. MD عطات لي هذه. لهنا ما نديرش تو دنس. علاه ما نديرش تو دنس لهنا MD égale MD تو دنس باسكو ديجا ML et MA sont convertis donc راح نلقى MD ديريكتومون. لا ماتريس لابلاسيان نورماليزي كاينه اون اوتر ميثود كيف نحسبوها égal MLN égal MD la puissance نديروها هاك la puissance 0.5 underscore هنا ندير fois -0.5 fois à la puissance -0.5 fois la matrice laplacienne fois MD à la puissance -0.5 كيما هكا. هذه نقدروا نحسبوها بلا ميثود تاع لي ماتريس اللي قريناهم اللي درناهم في السيكل تاع البيتون. دونك نديروا الباور فلوت نديروا 0.5 ومن بعد نديروا ان بي دوت ومن بعد سي سيكونس شويه طويله مي تلقاو نفس لو ريزولتا اون فان كونت تلقاو كيما هكا كيما هذيك. اذا ما لقيتوش كيما هكا يعني كاينه غلطه كيلكو بار. بون دونك كنفوتوا لي تروا ماتريس. درنا ماتريس لابلاسيان ماتريس دادجاسونس اي لا ماتريس دي دوغري. لي تروا ماتريس هذا واش دونك كنفوتوا لي ميتريك. هذه هي لابارتي الاخرى ونبريها ما فيها والو هذه ساهله. لي ميتريك عندنا لا سونتراليتي فوالا الاولى لا سونتراليتي واش فيها بريمير فيها A degré centralité. Degré de centralité. ما تشوفوش سما التكست مش فوالا A degré de centralité. قلنا degré de centralité كيف يتحسب؟ سي attention نخرج لا نوتاسيون. degré de centralité هو CD égale ou la centralité de degré égale CD de V degré de centralité d'un sommet V égale degré de V degré de V sur n-1. n-1 هذا واش هي؟ n-1 سي l'ordre نتاع l'ordre des graphes moins 1 n et l'ordre du graphe. Donc ولا كيف سمينا h0 degré h0 degré h0
égale H0 degré. Print degré H0. راح يعطي لي 1 1 2 3 4 1 2 5 هذه 5 3 4 و 6 يجي هنا. فوالا هنا الآن هنا لو سومي 1 عنده 2 degrés degré 2 لو سومي 2 degré 3 لو سومي 5 كيف degré 3 لو سومي 3 سومي 3 سومي 3 degré سومي 3 degré 2 سومي 4 degré 3 سومي 6 degré 1 فوالا هذه هي خرجنا لي degré تاع بصح كيف نكالكوليو لا سونتراليتي دي degré. شوف معايا لهنا لازم أول حاجة نديرها لازم ندير لو تري نتاع لي سومي من الكبير للصغير. واش نديرو sorted degree égal sorted هذه لا ليست. اسكو ستين ليست هذه لازم نشوف الساعة اسكو إذا ماهيش ليست ما نقدرش نابليكي عليها. print type دي non, ce n'est pas une liste, alors لازم نكونفيرتيوها sous forme d'une liste. Donc, degré H0 égale liste degré H0. Voilà, donc نتريوها degré H0. هنا le trait كاين عنده deux paramètres 3 paramètres. حطوا لا ليست تاعنا لهنا هذه ستين ليست نشوفوها نلقاوها هاي ليست print degré H0 print degré H0 هنا لو تيب هاي لا ليست هاو لو تيب تاع لا ليست. دونك نجمو نتريوها عندنا دو بارامتر 3 بارامتر لي دوني ولا لا ليست نحطوهم هنا لو كاي هنا لو كاي نحطو اون فونكسيون كالكونك وهنا ريفرس قلنا نبداو باللو دوغري الكبير ونجيو هابطين يعني نريفرسيو دونك نديرو ترو لهنا لا فونكسيون نكريوها جيست هنا ولا نديرو لامدا لامدا اكس ولا إليمون tel que le retour راح يكون élément. اش معناها؟ علاه درت كيما هكا؟ انا راح نتريي هذه بارابور لي دوغري يعني لو دوغري الكبير لهنا 3 يجيو مع الاول ومن بعد يجيو لي دوغري الصغار حتى الاخر خلاص. دونك كيف لهنا هنا الانديس تاع التوبل هذا سي 1. Donc, lambda élément tel que l'élément 1. نابليكيوها ونشوفو. sorted degré سي بون عطاني 2 فيها 3 5 فيها 3 4 فيها 3 من بعد تجي 1 فيها 2 من بعد 3 فيها 2 مع الاخر تجي 6. نشوفو لا سونتراليتي لو دوغري سونتراليتي تاع هذا 5 باغ اكزومبل هذا تاع 5 دوغري سونتراليتي تاعها ايغال هنا نحسبو هذه داغ في هي لو دوغري تاع 3 sur n moins 1
n moins 1 واش هي 1 2 3 4 5 6 moins 1 دونك لهنا راح نلقاوها 3 sur 5 3 sur 5 3 sur 5 تعطينا 0,6 دونك لهنا 0,6 نشوفوا نابليكيو كيف نحسبوها ديغري سونتراليتي نقولوا 5 égal égal نديرو ديك H0 يعني هذه تاع 5 يعني هذه تاع 5 يعني هذه السؤال كيما هاك ديغري يعطي لي ديغري تاع لو غراف كامل 1 2 3 5 انا واش يهمني 5 هنا 5 راح يعطيها لي لهنا 3 عطاها لي 3 دونك لهنا دوغري سونتراليتي 5 دوغري سونتراليتي 5 ايكال جي 0 دوغري 5 ديفيزي بار ان موان 1 ان موان 1 قلنا الان هو لوردر تاع لو غراف دونك اش 0 اوردر موان 1 فوالا دونك print le degré de centralité est 5 قد راح يعطيها لي كاينه بروبليم هنا عندنا شي زنت نوتو في سيكونس فلاتس واش واش 0 0,6 لقيناه لهنا 0,6 دونك 3 sur 5 0,6 هكا كيفاه نديرو لي دوغري سونتراليتي تاعهم كامل نديرو دوغري سونتراليتي égal mx point degré centralité de h0 print degré centralité 1,04 2,06 5,06 la centralité de proximité, closeness centrality. Closeness centrality égale nx nx closeness je crois تحسب لا ميثود هذه ولا closeness سكرتي closeness centrality H0 affichera هذه la centralité de proximité نتاع لو غراف هذا نزيدو نروحو la centralité d'intermédiarité هذه B هذه C centralité d'intermédiarité اش راح ندير centralité de proximité هذه centralité d'intermédiarité
between us, اسمها between us centralité égale nx between us centralité de H0. Voilà, on fait choix. Voilà, هذه هي la centralité d'intermédiarité. تشوفوا في الكور تكومباريو. مي اتونسيون في الكور كريينا في الكور خدمنا بأنجراف واحد آخر. خدمنا بأنجراف واحد آخر. دقيقة برك باش نخلي لكم الفيشي هذا ديروا سو فورم ديال ريبير تخدموا لو دوفوار تاعكم. دونك لهنا واش ندير؟ فوالا في الكور واش درنا هذا 1 5 2 3 6 4. فوالا هاكا هذا هو لو غراف تاع الكورة. راكم تشوفوا فيه يا أخي. فوالا هذا هو اللي خدمناه في الكور. دونك راح نكريو H0 جديد لهنا قبل هذه نديرو H0 ولا H0 باش ما نعاودش كلشي. H0 إيكال NX غراف ولتحت غنكزيكوتي هذه ندير adjust list إيكال عندنا 1 2 5 2 5 2 5 بعد 3 5 3 5 ومن بعد 4 5 هاكا دو فاصون بخير 4 5 ومن بعد 5 6. أو صعيب التيبي تاع اليوم صعيب بزاف. 1 2 1 3 1 5 2 5 3 5. إذا غلطت قولوا لي. بون نافيشيو ونشوفوا لا فورم تاعهم. لا فورم تاعهم نعرفوها PLT ماشي PLT يعني X دراو H0 positionnement égal 1X ديما نبدا على هذا H0 بعد with labels égal 2. نهبط هذا شوية باش ما يعطلش. فوالا node size égal 500. شوفوه لا ما لا مش ديما نساو هذه تاع H0 add adjust from لا ليستيك. فوالا سينو منقدروش بلانر ما يصلحش نديرو سبرينغ فوالا سبرينغ سواسو سبرينغ مليح اكزاكتومون صحيح. دونك لهنا نعاود نابلي فوالا اكزيكوتيت كامل لي سيلول. نشوفو في الكرة قدامي لهنا دوغري دو سونتراليتي تاع 5 هاي 1 بون 1 0 6 2 0 4. راني نشوف راني قاعد نشوف في الكرة 3 0 4. هنا لو دوغري دو سونتراليتي 5 0 2 5 هو 1 وال 4 0 2 4 0 2 و 6 0 2. دونك صحيح دونك centralité de proximité عندنا 1 0 714 عندنا 2 0 625 3 0 625 5 1 4 0 555 6 0 555.
555 صحيح. نروحوا ل between centralité d'intermédiarité. نلقاو 1 0 0 5 2 0 3 0 5 0 75 4 0 لهنا ما نقدروا نديروا لو تري لهنا شوف باش ما نضيعش الوقت. 4 0 6 0 صحيح. نشوفوا ايغن تيج كيما هاك centralité اش 0 فوالا كيما هاك. ومن بعد نمشي وحدي فوالا تعطينا هذه هي ريزولت.